عزيزي، النهارده هنتكلم عن اختبار مهم جدا، والاختبار ده مش بيقيس ذكاء ولا هو بيشوف رأي الناس فيه. لا، الاختبار ده بيحدد جميع جوانب الشخصية بتاعتك. وكمان الاختبار ده اصلا مهم جدا لانه بيستخدموه سواء في العيادات النفسية او في المستشفيات، وكمان بيستخدموه في اماكن مهمة كبيرة جدا زي مثلا الجيش او الطيران او حتى الاماكن الرسمية او حتى في مقابلات الشغل، لانه بيحدد جوانب الشخصية بتاعتك ويشوف الخبايا اللي موجودة جواك. النهارده هنتكلم عن اختبار متعدد الشخصيات او باختصار بتاعه MMBI. تابع معايا عشان تستفاد اكتر. طب الاختبار ده اصلا بيقيس ايه؟ الاختبار ده مكون من عدة مقاييس نفسية، وكل جزء فيه بيقيس جزء او جانب معين من شخصيته، زي مثلا مقياس الاكتئاب. ومقياس الاكتئاب ده بيشوف الشخص دوت دايما عنده حزن وفاقد الحياة او فاقد ان هو الشغف او محبط ولا ايه الدنيا. وفي مقياس التوهم، وده بيشوف او بيكشف الشخص اللي بيفضل دايما بيتوهم المرض او بيتوهم حاجات مش موجود، زي مثلا لو حد مثلا عنده تعب في ظهره فيفضل يقول لك انا عندي حاجة خطيرة جدا وهو اصلا ما هو الا حاجات بسيطه. وفي مقياس الانحراف الاجتماعي، وده بيشوف الشخص هل هو بيميل ان هو يكون متمرد دايما على القوانين او بيكره اللي حواليه او ضد المجتمع ولا لا. وكمان في مقياس الهستيري، زي اللي هو مثلا هل الشخص ده بيبالغ في ردود افعاله ولا ايه الدنيا. برافو عليك. وكمان في مقاييس تانية زي مقاييس مثلا جنون العظمة أو البارانويا، وده بيكشف هل الشخص دايما شايف إن الناس اللي حواليه بيراقبوه وإن هم عايزين يعملوا حاجة ولا إن هو عادي، شخص عادي. وكمان عندنا مقياس القلق والتوتر أو القلق والوسواس القهري، وده بيقيس هل الشخص عايش حياة توتر ودايما حاسس إن في حاجة مصيبة هتحصل ولا هو شخص عادي. وعندنا مقاييس تانية زي إن هو برضو مقياس الفصام، وده بيشوف هل الشخص عنده مشكلة في إدراك الواقع والتفكير بتاعه عامل إزاي. وكمان مقياس الهوس، وده بيشوف هل الشخص عنده طاقة زيادة وهو مندفع دايما بدون تفكير ولا شخص عادي، زي مثلا صاحبك اللي يقول لك يلا بكرة عندنا طلعة اسكندرية، هو عادي يعني، هو حتى من دون ما يفكر حتى. وكمان في عندنا مقياس العزلة والانطوائية، وده بيشوف هل الشخص عنده أو عامل حالة من الانطوائية أو بيحب يقعد لوحده ولا خروجات ويلا فسح ويكون شخص اجتماعي. اي النعمة انت بتتكلم صح. بعد كده تيجي خطوة مهمة جدا، وهي إن أنا أبدأ أطبق الاختبار. وعشان أطبق الاختبار مبدئيا لازم أكون عارف إن الاختبار مكون من نسختين. في نسخة منه وهي الاختبار دي المطولة شوية، وبتبقى 567 سؤال، وده بيتطبق من 45 ل 90 دقيقة. وفي اختبار تاني أو نسخة مصغرة منه وهي معمولة من 338 سؤال، وده بيتعمل من 30 ل 45 دقيقة. الاختبار ده عشان انا اطبقه على المفحوص قدامي لازم طبعا اكون في البدايه بحضر الادوات بتاعتي، وان انا اقعد مع المفحوص عشان اشرح له المفروض ان هو يطبقه ازاي، واعرفه ان هو مطلوب منه ان هو يجاوب اجابه سواء مثلا نعم او ان هو او لا، واعرفه ان مفيش اجابه صح واجابه غلط. المهم ان هو اهم حاجه ان هو يجاوب بكل صراحه عشان الاجابه تطلع دقيقه. برافو عليك. وتاني خطوة وهي خطوة التنفيذ، إن أنا أبدأ بقى إن المفحوص يبدأ يطبق الاختبار، وإن الإجابات لا إما صح لا إما غلط، وطبعا بيجاوب على حسب إحساسه هو إيه. ومن ضمن الأسئلة دي زي مثلا سؤال هل دايما أنا دايما بكون حاسس إني متراقب، فلو المفحوص جاوب بكلمة صح فمعنى ذلك إن هو ممكن يكون عنده ميول لجنون العظمة. وفي لو مثلا سؤال نادرا ما أشعر بالحزن، فلو جاوب غلط فممكن يكون عنده ميول للاكتئاب. وخلينا طبعا عشان عارفين ان الكذب ملوش رجلين، فالاسئله بتكون مكرره بس بصيغه مختلفه، عشان لو في حد بيحاول يخدع في النتيجه فالنتيجه في الاخر هتكشف الموضوع ده. طب انا بحسب كاخصائي بقى النتيجه ازاي؟ اولا كل اجابه على المفحوص بيجاوبها بيكون ليها درجه، في الاخر بجمع مجموع الدرجات دي، فلو هو مثلا جاب من 0 ل 50% فده شخص طبيعي. طب لو 50 من 50 ل 70% فده ممكن يكون عنده شوية مشاكل سلوكية بس مش عاملين أزمة يعني. أما لو شخص أكتر من 70% فده بنسبة كبيرة يكون عنده اضطراب أو مشكلة نفسية. يا دين النبي، ايه الحلاوة دي؟ الخلاصة إن الاختبار ده مش مجرد أسئلة وخلاص، ده مراية بتعكس شخصيتك والجوانب اللي فيها. وكمان بيساعد الأخصائيين وبيساعد الأماكن المهمة زي الجيش والطيران عشان طبعا الموظفين.
ونشوف ان هو يبقى سليم. وكمان لو حد عايز يفهم نفسه، المهم ان الاختبار ده لو او مثلا انت ممكن لو انت حاسس ان عندك مشكله او ان انت متلخبط ومش عارف تفهم نفسك، جرب الاختبار ده، ممكن تلاقي اجابه عن اسئلتك. خلينا معرفه النفس هي اول طريق للعلاج، ولو فهمت نفسك هتعيش مرتاح. وكده يكون وصلنا لنهايه حلقتنا، يا رب طبعا تكونوا استفدتم واستمتعتم بالحلقه. سلام.